السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير والف الف خير. المهم هذا اول نهار عندنا في رمضان، وكما كنتو كتعرفوا يعني كنت نمشي على رجلي في الليل، ولكن في الصباح كنت نمشي يعني راكبه. دابا ملي دخل رمضان ما نقدرش نبقى نجي عاوتاني على رجلي في العشية، اذا كنت نركب. ايوا خديت الدرموش كما كتعرفوا راه ديما الطريق كتكون عامرة مبلوكيه. باش ديك معايا شي لقطات يعني انت راكب وانت معطل في الطريق، لان كتكون عامرة الطريق بزاف يعني فيها الزحام. لعل وعسى قلنا يعني نمشيو بكري، يعني ما يشدناش المغرب في الطريق، ويا ربي ما يشدنيش المغرب برا. الساعة ما عرفناش وقتاش فين عيشتنا المغرب فين عيبدنا علينا. والمشكلة حاجة اخرى ما كنتش هضرت عليها، لان انا خدمت معاهم الشهر وقلت لكم، قال لي وعدني يعطيني معاش عسكري، ما عطانيش معاش عسكري. يعني خلصني 23 يوم اللي خدمتها معاهم، بحال دار لي 8000 يعني 500 حيدها. قال لي فلوس ال transport نعطيهم لك باقي لحد الان ما عطاهمش لي. قال لي حيت ما كاينش شي مدخول كثير، وغير صبري معنا الشهر الجاي نعطيك المعاش العسكري وكتخدمي مزيان، يعني شهادة منه. المشكل اللي ما عجبنيش كيخدموا السبت، وانا كنكره نخدم السبت. Kara saniye can çekişiyor. Ellerimde eriyip tükeniyor evladım. Allah rızası السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير الف الف خير. اول نهار في رمضان قلنا لعل وعسى يعني خرجونا اصحاب الخدمة، يخرجونا قبل الوقت، يعني خرجونا كيما كنخرجوا يعني مع 7، خرجنا مع 7. وديت الدرموش يعني كنجي كضربهم يود العيال المغرب في الدار، يعني ها هو حطيت الدرموش المغرب ودي في الطريق. يلا دخلي توجدي فطورك ولا تفطري ولا يعني الله يكون في العون وصافي. Parasızlık yüzünden ölmesin. احنا هبطنا دابا المغرب والدن باقي لك ربع ساعة ولا 10 دقائق في الدار، يعني شحال تقضي فيها ilaçlarını alıp sağlıklarına kavuşabilirler. المهم بسم الله، ملعقة زيادة، ملعقة بس زيادة. فيها شو اسمه ما فيها شيء يعني بس معليش معليش، يعني انت عزمتنا على الاكل ونتشرط والله. المهم ديما اذا لقيتها في الطريق انا بغيت نتسخر مع عند الخضار، لقيتو كيفطر كل تفطري معايا، مرحب بيا بارك الله فيك. المهم انا ما عرفتش كنتسمى عابر سبيل ولا شنو، يعني راك كتعرفوا يعني الحديد ديال الانسان كيطعم يعني كيفطر صائم يعني عنده اجر. انا ديزا حتى سبحان الله جيت ناخذ عند هذا ال dessert باش نصايب شي عصير، يعني نصايب شي عصير. حتى مسكين قال لك جلسي تفطري، والله الا فطرت الله يكثر خيره. المهم هذا خضار كاين في الطريق، انا معمري يعني ما تسخرت من عنده، اول مرة ندخل عنده سبحان الله يعني، وكتاب ليا باش ندخل عنده وانا فطرت، يعني افطار الصائم. واحدة شوندرة شمندر، لا لا شمندر عمل لي شي 4 ولا 6 حبات مش مهم. يعني انا عابرة السبيل، السيد قال لي دخلت تفطري، جيت نتغدى فطرت، كنهضر سخفانه شو مع صوتي كيف يوريكم. نهار كله حنا خدامين كيف جرى لي العام اللي فات، يعني كنفيقو تنمشيو نخدمو كتلقاو حتى 7 المغرب تيبدل معاك، كيفاش غادي دير توصل للدار، توصل ما كيعطيكش شي وقت قبل، هادشي اللي كاين. المهم الحمد لله انا فطرت، دابا نتحرك للدار. كنت باغا ندخل لك نصايب عصير ناكل شي مكسرات شي حاجة عندنا، ناكل شي شوربة الساعة سبحان الله الفطور لقيته في طريقي. المهم تنمشي للدار دابا نصايب واحد العصير غنشاركو معاكم، غنوريكم ان شاء الله العصير اللي وعدتكم به. ما صورتش الكوزينة لان الكوزينة عامرة الدراري باقيين تيفطروا، عايده نوجد معكم داكشي غير هنا في الصاله، يلا خليكم معايا. كيف العادة هاد العصير من عقلي، يعني ما عمري شفتو في شي قناة ولا هادي ولا قالها لي شي حد، لاول مرة غنجرب قدامكم، يعني كنهضر معكم بصراحة. غندير فيه رمان. والليمون والباربه، وعنزيد عليه القرفه ان شاء الله في الاخير نزيد عليه القرفه. يعني انا خديت هنايا رمان ها هو فركته، وعصرت الليمون وحكيت الباربه، حيت ما عنديش داك الاله اللي كتعصر، يعني كتحطي فيها شي فواكه وكتخرج كلشي معصر، يعني قلت هاد الطريقة احسن. اذا دابا انا المكونات هما دابا عندي هنايا في موجودين. غنحط رمان وغنحط الباربه يعني في الكاس هنايا، ويمكننا نزيدو شوية ديال الماء. الماء انا علاش غنديرو هنايا؟ غنطحن فيه الباربه هو الاول، غنطحن الباربه مع الرمان شوية ديال الماء ونصفيهم، عاد نزيدو مع العصير باش يجي داكشي يعني ما خاطرش. اللي عنده الاله يعصرهم ويضيفهم على الليمون عاد يجي احسن. ونبداو على بركة الله. حنو غنصفيه باش نخلطو مع الليمون، لان غيكون فيه حجر، لان الرمان فيه داك الحصى بحال الحجر صعيب الحال يعني. صافي هو طحناه، غنصفيه ونتلاقى معاكم، لان خصني نمشي نصفيه في الكوزينة ولا نصفيه قدامكم، ماشي مشكل نصفيه قدامكم وعاد نخلطو مع الليمون. احنا خوينا هنا كيتصفى، حنا عندنا الغرض بهاد العصير اللي غيخرج لنا ديال الباربه وديال الرمان. هو صفيتو هنايا كما شفتوا، غنخوي عليه الليمون وغنضرب بالطراب ان شاء الله، وندير شوية القرفه ونتلاقاو ان شاء الله. كله ياك الطراب، ونزيدو شوية ديال القرفه، ديري شوية ديال القرفه. صافي عصيرنا واجد. ايوا هو عصيرنا واجد، نقدمو ان شاء الله نخويه في الكاس ونتلاقاو. هو عصيرنا وجاد كما تشهيتو، جاي نشرب عصير وناكل مع المكسرات. يعني هي المكسرات هي واجدة. انا خصكم هاد العام ما درت لا السفوف لا والو، ماشي هاد العام ديما كندير السفوف ولا حتى شي حاجة. المهم عصير وجد، يعني الانسان يشرب شي حاجة سخونة، شوربة هادي اتي سخون، ويشرب كاس ديال العصير مع هاد المكسرات. وخليتكم على خير، و الى حلقة قادمة دمتم بخير والى اللقاء. يلا مصطفى عندي واحد ديروا abonner. صافي صافي صافي.